ازيكم يا حلوين، عاملين ايه؟ ولازم تتفرجوا المرة دي على اخر الفيديو عشان الفيديو ده غير. النهاردة احنا رايحين عند عادل صاحب عمر في بلد ارياف. بصوا المنظر، بصوا الجمال، بصوا الحلاوة. وميليا فتحت لها الشباك وقامت جاية طالعة منه وقعدت تتشمس بقى، وهي بتحب الهوا يجي في وشها كده مع انه غلط. بس طالما هي مبسوطة تمام. هي بتتعب بعدها يعني صدرها بيوجعها. بس احنا كنا يعني ماشيين بالراحة عشان كان في زرع، وانا كنت حابة ان هي تشوف الشجر والزرع وكده. فعمر اصلا كان مهدي في المنطقة دي، فحبيت ان انا اسيبها تطلع تشوف شوية، لان هي بتشبط في الشباك وعايزة تطلع تشوف في بره ايه وكده. فحبيت ان انا اسيبها تاخد الجولة دي. انا عايزة اقول لكم الفيديو ده قديم جدا، ما عملتوش مونتاج، وهو من العيد الكبير اللي فات. احنا قررنا انه ابو عادل صاحب عمر عمل ذبح وكده، وكان عامل زي بيلم العيلة وبيبقى بيعملوا لنا اكل وكده. فهو عزم عمر من ضمن الناس، انا وعمر، فروحنا. وعايزه اقول لكم كان وقت جميل جدا جدا وممتع جدا جدا، وميلي كانت مبسوطه وانا كمان كنت مبسوطه، وكان يوم ممتاز. عايزه اقول لكم هم دايما اول لما احنا نروح لهم، سواء كان يعني دي كانت عاملين ذبح وعاملين اكل بقى وعازمين كل الناس والقرايب والصحاب والحبايب والكلام ده. لكن انا عايزه اقول لكم احنا عامه كده كده لما بنروح لهم في اي يوم ما شاء الله لازم نروح نلاقي احسن اكل و... و... وما شاء الله يعني بيقوموا بالواجب جامد جدا. يعني الفلاحين معروفين ومشهورين ان هم اهل الكرم، يعني ما شاء الله عليهم. انا ايميليا كانت مبسوطه قوي، فرحانه قوي، وانا عماله العبها وهي عماله تلعب، وانا مش كنت واخده بالي ان هي بتلعب الحمام عامل تويلت على السياره وهي عماله تلعب فيه، بس هو كان ناشف الحمد لله. انا هنا كنت ببص ايميليا هي بتغير من ظهرها وكانت مبسوطه، وكنت مبسوطه قوي ان هي فرحانه. الحمد لله الحمد لله الحمد لله يعني. دايما انا وعمر مش جنبنا حد في اكتوبر، ما نعرفش، مش عندنا اهل او صحاب. اصحابنا وكل فين وفين بنشوفهم. هنا احنا عايزين نقول لكم احنا وصلنا وطبعا كلنا وشوف كنا قاعدين نجيب قطفوا لنا قدامنا العنب، ودخلنا الارض وقطفنا حاجات من الارض، وكان وقتها مش عارفه كان في ايه تاني. المهم اوقات بنروح وبيجيبوا لي توت، وبننزل الارض بنقطف فلفل وحاجات كتير قوي بقى بنقطف، وفجل، وعلى حسب ايه اللي مزروع. وهنا عمر جاب العنبه دي من المكعب اللي وراه كان مزروع فيه عنب. وهنا بقى خدوها على الجاموسه، وانا صورت ميلي على الجاموسه. كانت يوم بصراحه كان جامد. وهنا عمالين يعني عادل هنا ده صاحب عمر عمال يخليها تحاول ان هي تلط البتاع، بس هي شبطانه في الولاعه والعلبه بتاعت عمر قام جاي عينها. المهم بقى لقى الموضوع مش ينفع معاه، خدوها وقالوا خلاص. عمر اداها عنبه، وكانت العنب بصراحه تحفه. ما تقولوش بقى عنب تشتريه من السوق ولا ما تشتروش. المهم ده مصاصه، ده حبيب ايميليا، هو بيحب ايميليا جدا. العيال بيلعبوها وهي كانت فرحانه، بس كانت مقريفه شويه عشان مش نامت. الطير ده كان حلو قوي، انا مش عارفه ليه صورته، بس هو دايما عندي ذكريات حلوه ليه. دايما وانا راجعه كنت من المدرسه، فكنت دايما الاقيه على النهر. فالمهم هي ايميلي هنا كانت مبسوطه، وانا كنت باخد لهم صور. طيبين جدا. دي مرات اخوه، ودي اللي دخلت دي مراته، ما شاء الله عليهم طيبين جدا وبيحبوني جدا وانا بحبهم جدا. ربنا يساعدهم يا رب. كنت باخد لهم صور مع ايميليا وكانوا مبسوطين جدا. وهنا بقى عادل قال لنا بقول لكم ايه، تعالوا يلا ما اخدكم ايه في مكان كده. عمر قال له انا عايز نقعد قدام، يكون في قدامنا بحر والكلام ده. فقام جاي قال له خلاص في كافيتيريا لسه بتفتح، تعالى ما نروح نقعد فيها. وبالفعل احنا كده وصلنا المكان. عايزه اقول لكم هو حلو. انا عارفه انه الاماكن اللي زي كده مش تنفع، ناس كتير مش هتحبها والكلام ده، بس انا عايزه اقول لكم بجد البساطه اهم حاجه. البساطه والله العظيم انا استمتعت باليوم ده احسن ما كنت اروح مثلا اقعد في فندق بامانه. الهوا والميه والناس بتحب ان هي يعني يسعدوك باي طريقه ويفرحوك باي طريقه، وتلاقي بقى دعم من الكل، واي حد بيشجعك لاي حاجه انت عايز تعملها. وانا كده ماشيه كنت عامله زي البلطجيه، انا كنت لابسه التريننج ده. انا اصلا كنت تعبانه وما كنتش نايمه كمان، بس عمر لقيته يلا فاجئني كده واصلا كنت سهرانه يعني، فكنت ضايعه. فاول لما شفت المنظر ده وقعدت على الكرسي كده وشفت المنظر ده قدامي، يا روحي رجعت لي.
هنا بقى قعدت اخد صور مع ايميليا وفيديوهات وافرحها واضحكها، وهي كانت مبسوطة عشان كانت يعني تعبانة، كانت عندها برد في الصيف، مش ازاي بقى اقول لكم، مش عارفة. بس المهم عمر هو وهي كده كنت حابة اخد لهم صور، وايميليا كانت عمالة تبص تقول واو، كانت منبهرة بالمكان قوي وكانت حابة قوي. نرجع لمرجوعنا، ان انا بقول ان احنا مش في حد عندنا في اكتوبر. فلما عادل عزمنا عمر قال لي فرصة ان احنا ناخد ايميليا وتطلع برا وتفرح شوية وتلعب مع الاطفال وكده. قلت له طب يلا، انا بحب اصلا اروح هناك، بيبقى وقت ممتع بنقضيه مع العيلة، وننزل الارض يقطفوا لي حاجات من الارض، وكنت بكون مبسوطة. وإيميليا نفس النظام، كانت بتقعد ما بين البرسيم كده وتقعد تلعب. في فيديوهات تانية ان شاء الله هبقى انزلها، كانت قديمة قوي، بس يا رب يكون في وقت واعمل مونتاج. دي انجي بنت عادل، طيبة جدا وانا بحبها وبموت فيها، كنا قاعدين بناخد صور. بصوا المنظر، بصوا كان وهم يعني بجد، مكان خلاب. انت كأنك كده مش عارفه اقول لكم ايه، بس مهما اوصف لكم استحاله يكون زي الطبيعه. والسما كانت صافيه وجميله، الشمس كان حلو، الميه يعني نظيفه، وشوفوا الشجر والزرع. وانا هنا قاعده عمال ارخم، وكانت قدامي دي كان اقول طب اروح انا اقد فيها واخدها وامشي. وهنا ايميليا الا ومش راضيه تسكت، عايزه تلف في المكان وتشوف الاطفال وتلعب، بس احنا كنا خايفين عليها عشان الميه، كنت خايفه عليها فمش قادره اسيبها. عمر قال لي سيبيها لي انا بقى اخدها مشيها شويه. هي برضو عماله تغلب عمر، عايزه تروح اليمين وشمال وشمال ويمين. بس كانت هي فرحانه باليوم، مبسوطه وعايزه تلعب وعايزه تستكشف. بس انا جبانه جدا من ناحيتها، لانه مش عارفه اعمل ايه، صعب يعني اول مره اكون فالموضوع بيبقى صعب شويه في انه مش عارفه اتعامل مع ايميلي، مش عارفه ده صح ولا غلط، هيضرها ولا هيفيدها. هنا انا والبنات كنا بناخد صور طيبين جدا، وانا بحبهم قوي قوي. ولما يا ريت لما يشوفوا الفيديو ده يكونوا مبسوطين. الولد ده شوفوا الحلو بقى في المكان ده، ان كل الاطفال هناك تعتمد على نفسها من صغرها. شوف طلع سمكه هو اللي اصطادها، يعني ما شاء الله. اكتشفت ان الناس ذكيه جدا. وعايزه اقولك انا رحت في اطفال يقول لي ايه ده، اللي بلاقي الولد ما شاء الله تطلع فوق الشجره وتجيب، وواحد بيخترع حاجات الكترونيه وبيحاول يعمل، وهو صغير ما شاء الله بيتريق على اهل المدينه، يقول لهم ما بيفهموش حاجه واغبياء. وبصراحه لما شفتهم عنده حق. زي ما فات كده مقاطع وانا قاعدة على الشط، كنت بصور على الفرع ده، فرع من النيل. الصراحة المنظر كان وهم. المهم انا قلت لهم انا عايزة اركب مركب وامشي فيه، فجابوا لنا الشاب ده الصراحة محترم وطيب جدا وذوق جدا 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 جدا، وما كانش راضي ياخد اصلا مننا فلوس. هو كان بيوصل حد من بر البر، هو ما عارف، خدنا لفة كده جولة في النيل. بصراحة كان الوقت انت هتوقعيني يعني اقول لكم ايه، كان عدى كده هوا من كتر جماله، والمية كانت جميلة، وانا كنت مع اميليا وكنت مبسوطة ومستمتعة، والمركب كانت عمالة تهز كده واحنا كنا خايفين. وانا كنت عايزة اخد صور كتير مع اميليا، لان اول مرة احضر حاجة زي كده انا واميليا، ان احنا نركب مركب مع بعض كده ونخد تجربة كده لوحدنا من غير كمان عمر. فكنت خايفة قوي، وكان في دماغي انه لو وقعنا ايه اللي هيحصل فينا، ماشي هنجد اميليا، طب واللي جنبي، طب كان خضة. وبالفعل حصل، يعني للأسف هو حصل. احنا كنا واقفين وكنا هنقع، حرفيا كنا هنقع، بس احنا كلنا قعدنا مرة واحدة والشاب اللي معانا ده ما شاء الله عليه يعني وزن المركب عشان ما كناش كلنا نقع. فكانت صعبة يعني، بس كانت جميلة، كانت حلوة قوي. انتوا بعد كده لما تيجوا تركبوا ما تقفوش، خليكوا قاعدين مكانكوا ثابتين مكانكوا، كان حلو. هنا احنا كنا بناخد صور وقاعدين عمالين ناخد صور كتير، وانا فاتحة الفيديو باخد صور. وده الشاب ما شاء الله عليه يعني، فانا قلت له ايه، تاخد ايميليا معاك علشان يعني اصورها كده حاجة جديدة وحاجة غريبة. ايميليا كانتش عايزة تقعد، هي عايزة تنزل، عايزة تحط ايديها في المية. بس انا كنت خايفة عليها علشان المركب ما تهزش وتقع وكده. وكنا هنا مدينه تليفون علشان يصورنا،
وبالفعل هو فعلا خد التليفون مننا وصورنا. طب هو وإيميليا برضو ممسكه زي ما كده انتوا شايفين بالزين كده بصوا بيصور. عاملة ازاي، عمالة تفرك وتنزل وتنزل، وانا خايفة عليها والله، خايفة عليها وعايزة اصورها صورة حلوة. بصوا كانت مبسوطة ازاي، كانت بتضحك من قلبها وكانت جميلة وكانت فرحانة قوي قوي قوي. وانا كنت مرعوبة عليها قوي قوي، بس هو قال لي ايه سيبيها وهاتها لي. قلت له ايه؟ قال لي هاتها لي. فقلت له لا. فقال لي طب تعالي انت ايه جربي ان انت أقدف شوية. قلت له امال انا بعرف أقدف كويس جدا وخدت منه التأديف ده، وللأسف طلعت فشل ذريع. قلت له لا بص دي مش شغلانتي، مهم هنا بقى قمت جايه قاعدة على الطرف ايه عشان ألعب إيميليا بالمية. وبالفعل قعدت أعمل كده وعشان هي تبقى فرحانة ومبسوطة جدا، كانت ميتة من الفرح إيميليا بجد حرفيا كانت مبسوطة جدا. بس طبعا ما جبتهاش الناحية دي لأن كنت خايفة يا اخويا تقع مني. فكنت بجيب المية واحطها على ايديها انا فاكرة دوت، وكنت مبسوطة قوي قوي قوي. وهي بصوا واقفة وعمالة تتفرج ومنبهرة جدا، وكانت مبسوطة قوي وكانت فرحانة جدا، وكلنا قاعدين نلعبها وهي عمالة تشاور عليه وانا مش عارفة اعمل لها ايه. بصراحة المنظر جميل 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 يعني. بصوا الجمال، بصوا سبحان الله يعني. والله جميلة جميلة بطريقة مش خيالية. المية كده والخضرة والشمس قدامك والغروب، حاجة يعني كده وهم، حاجة كده بجد والله تنقي روحك من كل الهموم وكل القرف وكل الزحمة وكل الدوشة بتاعت العالم ده كله. انا كنت فرحانة بإيميليا جدا وعايزة اشغلها لان هي بدأت تزعل عشان مش عارفة تروح عند المية، وانا مش عايزة تروح عند المية عشان خايفة تقع. فكر لو وقعت انا اعمل ايه. كنت مرعوبة جدا لانه اول مرة احس الاحساس ده، فخايفة ومرعوبة على إيميليا انه هي معايا في حاجة زي كده. انا مش عارفة ازاي ممكن احميها، ازاي مش عارفة. هو ارتباك الام وخوفها، ف كنت متوترة شوية وقلقانة. وإيميليا كانت مبسوطة. بصوا كنت قاعدة أما تبص مركزة جدا، مركزة في كل حاجة وفرحانة من كل حاجة ومنبهرة بكل حاجة، ما شاء الله عليها يعني. اعتقد كانت بقى بدأت ايه خلاص الفكرة ان هي عايزة تروح تلط المية. بصوا يعني هي مركزة جدا وتشوف الدفات دي ولا اللي هو بيقدف بيها، الخشب اللي بيقدف بيه ده، وهي عايزة تروح نشوفه وتسقف له واحنا نغني لها بقى. قلنا بقى نغني لها ونفرفش لها الجو، وقاعدين ندور بقى على حد معاه موبايل، حد عنده اغاني شعبي حتى عشان نرقص نغير الجو نغير المود عشان إيميليا بقى. وقعدنا نغني لها وإنجي هنا القمر طبعا عمالة تلعبها. كنا مبسوطين قوي قوي. وإيميليا ما شاء الله كانت قاعدة بس بقولها يا بنت بصيلي يا بنت بصيلي عايزة اخد لك صورة. بعد كده بس بصيلي تضحك ازاي. جميلة يعني. عمالة تبص على القدافة دي شوية ودي شوية، وعمالة بقى تضربهم وتلعبهم. والشمس كل ما ايه روحي خلاص. هي لما عيطت كده بقى خلاص قلنا خلاص والله لا ناخدها ايه. قال لي خلاص سيبيها انا هاخدها جنب. قلت له يا عم يا عم مش هتعرف تمسك حاجه هتقع وانا خايفه بقى وحاطه ايدي على قلبي. لا قال لي مالكيش دعوه ومش تخافي. قلت له زي ماليش دعوه انا امها يعني لما يجرى لها حاجه انا اعمل انا ايه. قال لي والله ما هيجرى لها حاجه سيبيها معايا بس وما تقلقيش انتي. وبالفعل خدها مني زي ما انتوا شايفين كده وحطها لي على جنبه، وهي قاعده كانها برنسيسه. بص بترجعت راسها ورا وحطت ايديها وشوفوا قعدتها عامله ازاي، وهي مستغربه وفي نفس الوقت ايه شويه خايفه يعني. والبتاع زي ما انتوا شايفين عامله كده راح عماله تروح وتيجي يمين وشمال عشان احنا قاعدين مش ثابتين خايفين برضو. المهم هو قاعد يقدف فوق إيميليا جنبه، وإيميليا تبص مستغربة وكانت مبسوطة ولا ايه مش عارفة. بس هي كانت مركزة قوي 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 قوي، وانا كنت مبسوطة يعني. كان شكلها كيوت وقاعدة كده ولا بنت وزير. إيميليا مشكلة. وعمر طبعا انا شايفاه على البر عمال قاعد بيشرب شاي وبيشرب سجاير وقاعد عمال يبص علينا ويضحك عليا ويقول مراتي هبلة. والله العظيم انا واثقة مليون في المية ان جوزي بيقول مراتي هبلة والله. واكيد لو شاف إيميليا كده هيترعب عشان انا اصلا مرعوبة يعني. حاجة بتخوف بطريقة عمال يجي في دماغي. وانا كنت وقتها عمالة اقول طب بنتي لو وقعت في المية طب انا هعمل ايه، طب
ايه اللي هيجرى؟ طب ايه اللي هيحصل؟ انا كابتن سباحة هنقذها، بس هعرف الحقها. طب لو نزلت ده مية تحت يعني غامقة هشوفها ازاي؟ يعني بص بقى، قصص وافلام وتخيلات كانت راسي دي مش قادرة اقول لكم. كنت مرعوبة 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 حرفيا. المهم بقى هنا كنا خلاص خدنا لفة كده وهنبدأ نرجع تاني للشط، فهسيبكم بقى تشوفوا بقية الفيديو. مش هعلق لكم غير في الحاجات المهمة الضروري يعني. هنا إيميليا بقى عمالة تسقف وبدأت خلاص مش تخاف، وبدأت تشيل من جنبه، بس لما بتحس ان البتاع بيهز لقيتها بتمسك فيه تاني. فما شاء الله يعني حريصة، فهي عايزة تعمل زيه، بس طبعا مش عارفة. بس الأطفال دايما ليهم كده تفكير معين، تفكير عميق. أوقات ببصلها كده بحسها في عمق كده من التفكير. بقول سبحان الله يعني. شوفوا كانت مبسوطة ازاي وبتلعب رجليها وفرحانة وهو عمال يعني. بصراحة تعب جدا جدا جدا، ربنا يبارك له يا رب، واتمنى في يوم من الايام يشوف الفيديو ده. وحابة اشكره جدا جدا لانه كان شخص محترم جدا وذوق، وحب يفرحنا. عايزين نصور، خد الكاميرا صورنا. ايميليا بدأت تعيط وعايزة تيجي جنبه، قام جاي هو واخدها وجاي قاعدة جنبها. كان عنده صبر وطولة بال ان انا اروح اقدم في بداله، وفشلت الحمد لله. وهنا بقى ايميليا بدأت تتبسط، ولما ساب ضفة ورد على الناس وانا كنت متوترة، وايميليا كانت عمالة تسقف. ما شاء الله يعني. كان يوم بجد ممتاز، احلى يوم قضيته في العيد، احلى يوم قضيته حرفيا في العيد. وإيميليا بص، إيميليا بتعمل لي ايه، وكيوت كيوت، حركاتها كيوت ما شاء الله تبارك الله. انا خايفه احسد بنتي والله، مش عشان جمال ولا عشان كده، هي دمها خفيف وروحها حلوه بتحب تفرح. جميله كده وكيوتة صغننه. واحنا هنا كنا اعتقد بنرجع خلاص بقى، وراجعين البتاع ده عمر قاعد يضحك عليا ضحك. هسيب لكم بقى الفيديو تشوفوه. يلا سقفوا. وصلنا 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 وصلنا. شوفي عمر بنتك فين؟ سقفوا لها يا ولاد، سقفوا البيت، سقفوا لها البيت. يلا يا ام تعالي يا ام. هننزلوا من هنا ولا اقعدي تتحركي خالص. يلا يا ام، يلا يا ام. وصلنا وصلنا. عمر يقول لك مش عاوز راسي يا ام. بيقول لك ايه؟ بابا هناك اهو. يلا اطلعوا، يبقى ارجعها في الموضوع. يلا يا اما قومي، اتكل على الله قدامي. يلا انجزي. وانا خايفه اقوم ببنتي بقى، حد يقومني. اقوم انا؟ متاكد مش هيحصل لي حاجه؟ لا لا. بسم الله الرحمن الرحيم. استنى يا عمر، استنى يا عمر. هتعرفي. الحمد لله على السلامة. بعد ما انتوا شايفين كده نزلنا لقينا مكان تاني لسه بيعدوه ان هما يجهزوه للألعاب. فالمهم كان بس ناصبين الحديد بتاع الألعاب، ما جايين واخدين إيميليا وقلنا نلعبها شوية. البنات دي طيبة جدا جدا، هما قرايب صاحب عادل، وواحدة منهم بنته والتانية بنت أخوه. إيميليا قعدت تلعب كده وانا كنت خايفة وعايزة اسيبها عشان اصورها، وفي نفس الوقت خايفة وهي شوفوا كانت بتنزل ازاي. دي كانت اول مرة تلعب بقى العاب يعني. كنت انا بصورها هنا وكنت قلقانة جدا ومتوترة ومش عارفة اسيبها ولا اصورها ولا امسكها، وانا فقررت ان حد ياخد يصور وانا امسك إيميليا. صعب اديها الثقة ان هي تمسك حاجة لوحدها وتعمل، خايفة تقع. المهم قعدت العبها وافرحها كده و... يعني خليها تفك كده وهي ما شاء الله جميلة منطلقة إيميليا. كل وقت بقضيه أنا وبنتي، خصوصا لما نكون لوحدنا، بيقوي علاقتي بيها قوي وبيميزها. مش عارفة ازاي، بس فعلا صعب جدا لأول مرة ان انت تكون أم. أنا مش عارفة ازاي
دايما بحس باحساس تأنيب ضمير من ناحيتها، معرفش ليه. مش عارفة ازاي اعلمها او ازاي العبها او ازاي افرحها. فحاجة ترعب لما بروح حتى عند اهلي واكون معاها، بحس ان مسؤولية تانية خالص، بكون مرعوبة وبكون متوترة، بس بتطلع احسن فترة احنا ممكن نقضيها انا وهي مع بعض. عمر بيكون كويس لما بنكون معانا برضو، بس الوقت المميز بيكون انا وهي، بيخليني انا اكتر اعرف اتعامل معاها. يعني بيبقى كل الاعتماد عليا، فانا بحاول على قدر الامكان اوديها اماكن تشوف ناس، تتعرف عليهم وكده وتلعب معاهم. وهنا كانت مبسوطة، وكنت قاعدة عمالة ألعبها وأفرحها على البحر كأني هرميها يعني. وهنا خلاص بقى كانت بدأت أجهد بقى وخلاص، تعبت يعني. قعدت أخد صور وأهبل كده زي ما انتوا شايفين. وكان في شجرة مانجا الصراحة كانت تحفة، أنا شفتها. بصوا المانجا كانت جميلة ازاي، بس كانش لسه الموسم بتاعها طلع. وهنا خلاص احنا كنا مودعين المكان، وكنت ماشية أنا وعمر واليوم خلص. كان يوم جميل جدا جدا جدا. عمر كان مبسوط، شوفي بيضحك ازاي، ويعني شايل شنطه لأنه عارف إن أنا تعبت مع إيميليا. وإيميليا خلاص هنا عايزة تنام، ويومنا خلص وختمنا إن احنا ناخد صور. وقعدوا يقولها انت يا بص هنا. وكان يوم جميل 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 يعني، وكان احسن عيد قضيناه مع بعض في البلد عند عادل صاحب عمر. ده عادل صاحب عمر يا جماعة. وبصراحة كان يوم جميل جدا. وطبعا حابة اشكركم ان انتوا وصلتوا معانا لاخر الفيديو، وما تنسوش تعملوا لايك